باش نلقى خدمة في ال marché في فرنسا. راهي 4:30 تاع الصباح، لازم تجي لهنايا على 4 تاع الصباح قبل ما يبداو يسطاليو. كيما راك تشوف لهنا العباد راهم لهنا كاع يسطاليو، ما شاء الله، ربي يعاون كل واحد. حاجة الاولى لازم تكون خفيف شويه. حاجة deuxième، تجي تسقسيهم تقول لهم خاوتنا خصني خدمه. la plupart تاعهم بالك ما يعرفوكش، يقول لك ولي المرة الجايه. انت واش دير حبيبي؟ لا ما كتبلكش ربي تخدم هذا النهار، عاود ولي نهار واحد اخر. كي تعاود تولي نهار واحد اخر راح يخدموك. شحال تخدم من ساعة وشحال يخلصوك؟ la plupart تاعهم لهنايا تجي على 4 تاع الصباح تسطالي معاهم كيما راهم يديروا لهنايا. كاين اللي يبيع الفاكهه، كاين اللي يبيع الحوايج، كل واحد واش يبيع. هاي ليك تسطالي معاهم، تهبط السلعة من الكوامن كيما راهم يهبطوا. عندهم ال matériel شريكي لهنايا، ما ترفدش بيدك، هاي لك ما تحمل ما والو. ومن بعد هذيك تبدا تبيع معاهم، توصل دوكا 6 7 تاع الصباح تلقى الغاشي. 2، 12:30، 1، 2، يبداو يديزانستاليو، يبداو يعاودوا يرفدوا في السلعة ديالهم كذا من هذا. وكل واحد شحال يخلصك، راك فاهم؟ و ça dépend، كاين اللي يخلصك 60 اورو، كاين اللي يخلصك 70 اورو، كاين اللي يخلصك حتى 100 اورو، وكاين اللي يدي 120 اورو، parce que كاين عباد عندهم بزاف هما يخدموا مع الناس، تسمى باينة يخلصوا انتيك. و surtout كي يخدم مول الشي، كاين عباد انتيك، تسمى كي يخدم مليح يتهلا فيك. تسمى وكي تحب تنافيغي خدمة في ال marché ارواح بكري، راك معايا، واسعى essaie نهار زوج ثلاثة ورزق ربي سبحانه.